تفضل سي سليمان، تفضل. نهار الجمعة في الصباح جاو لعندي ال gendarmes، الدرك الملكي ديال وويزغت. ديال وويزغت. جاو لعندي الخدمة. الخدمة ديالك. انا خدام سباق. جاو لعندي بلا استدعاء بلا والو. ما صيفطوا لك لا استدعاء لا والو. والو. دخلوا لعندي الخدمة داوني. فين بلاصة دخلوا عندك الخدمة؟ الزاوية. في واحد المنزل عندك في الزاوية؟ اييه. خدام فيها شي شهر وزيادة عليه. مشيت لعندهم. داوك من مقر العمل. داوني من المقر ديال العمل. وصلت للمركز ديال الدرك الملكي. ما دخلت قال لي فين كنتي نهار الاربعاء؟ قلت له ودي راه كنت خدام. جلس عليا بالدق، قال لي انت راه الدق؟ الضرب. في المخفر ديال الدرك. في المخفر. بحال اش هذا الدق؟ المهم وصف لينا كما كان، ما تزيد ما تنقص، وصف لينا كما كان داكشي، كيفاش هذا الدق؟ المهم طرشني النيت مزيان. عطاك طراشي؟ عطاني طراشي النيت. قال لي حيد الحوايج. بالاسلوب باش قالها لك؟ قالها لي بالدارجة هكا. بحال اش قال لك؟ قال لي حيد الحوايج راه مازال ما شتي والو. كيفاش حيد الحوايج؟ بحال اش هاد قال لي الحوايج؟ حيد السروال وبقى هكا قال لك بالحرف حيد السروال. قال لي حيد مزيان. السروال وحيدتي؟ وبقى حيدتهم من طبيعة الحال، حيدتهم هما جوج. واحد هما جوج جودان وواحد شاف. قال لي حيد السروال، قال لي جلس على ركابيك. مزيان. ريحت، قال لك راه مازال ما شتي والو، نمشي ندير لك، ندير وحيدتي لك. الحوايج نيت؟ حيدت حيدتي السروال نيت؟ حيدت السروال وبقيت عا بالكيلوط. مشى جاب ديك سميتو ديال الضو، بغى يركبها في ال prise باش يضربني بالضو. بغى يركب لك الضو. دارا قال لك راه عندك الزهر ما خداماش، صبتيها ما خداماش. وكون كانت خدامه كان ممكن يديرها. قلت له ودي شاف، قلت لي انا راه فيها السكر وراه مرة مرة كنسخف. قلت لي الله يجازيك بخير جيب لي عا شي طوبة ديال السكر. ما بغاش، قال لك واش انا عندي الحانوت هنا في la brigade. صافي هو يسدوا لي الباب داوني وفعلا من العشرة. حسيتي انت بمشكل مضاعفات صحية. طاح لي السكر في ديك اللحظة، ما بقيت من العشرة مشيت ما فاطرش، وانا كندير الانسولين، مشيت ما فاطرش من العشرة حتى الخمسة، وانا ماش، وعندي انا الشهود باللي راه كنت النهار فاش وقع ذاك المشكل كنت خدام، كاينين الجيران وكان مول الدار وكان ذاك الدري معاه من خدام. لا، هذا تيدخل في اطار التحقيق واش انت بريء ولا لا، ماشي هذا من حقهم يديروا. انا كنطلب غير حقي حيت تعذبت وتكرفص، هذا راه ماشي قانون في المغرب، وبلادنا راه الحمد لله راه معروف بالقانون يعني كان فيها تغيير. كان فيها موقف محرج جدا. ما بغاوش. ما بغاوش، بقى فيهم الحال. الحمد لله انا ما عمرني ما عمرني تشديت شي حاجة ولا عندي شي سوابق ولا، خدام على راسي وخدام على والديا الحمد لله. من هذا المنبر كنطلب من الناس وويزغت والناس الاقليم جميع يتضامنوا معايا في هذه المشكلة. وانا راه اش غادي نقول لك، راه مريض دابا، وليت كطيح عليا شي افكار خطيرة.